بسم الله الرحمن الرحيم. المحاضرة الثانية في الانيت اميونيتي اللي هي المناعة الطبيعية او المناعة الفطرية او المناعة الخلقية، يعني منذ الولادة. يعني طبعا المناعة هذه باللغة الانجليزية يقولوا لها الانيت اميونيتي، وفي المحاضرة هذه بنتكلم عليها اللي هي غير متخصصة، يعني نون سبيسيفيك اميونو ريسبونس. الاوبجيكتيف للمحاضرة هذه طبعا بنتعرفوا على الاميونيتي وكذلك على الاميونو سيستم وتو ميجر ار اللي هن انواع المناعة، يعني recognize كذلك الفيرست defined line of innate immunity، وكذلك السكند defense line of innate immunity اللي هو الخط الدفاعي الاول والخط الدفاعي الثاني للانيت اميونيتي، وكذلك الفاجوسايت اللي هو تكلمنا عليه بشكل ايجاز، كذلك الابزنايزيشن اللي هي مصطلح يعطى للوظيفة لأي خلية باش تدير ابزنايزيشن اللي هي تلديد الشيء باش تقوم بالتهامه. يعني بداية طبعا الاميونيتي اللي هو the main function of immune system is to prevent اللي هي الممانعة limited infection الحد من العدوى by microorganism such as bacteria ولا فيروس ولا fungi ولا parasite. This defense function is performed by various cellular and humoral combined اللي هي عملية المقاومة تتم بطريقتين، يا cellular immune response يا humoral immune response اللي هي نوع من أنواع بتاعت الادابتيف immunity هذين. تمام. هنا الاميونو سيستم ينقسم الى قسمين اللي هي الانيت اميونو سيستم وكذلك الاكوايرد الادابتيف اميونو سيستم. حاليا نتكلم عن الانيت اميونو سيستم act as the first line of defense against infection agents which are checked before they causes overt infection. يعني المناعة هذه المناعة تعتبر الخط الدفاعي كيف ما قلت لكم ضد العدوى الميكروبية أو أي خلية أخرى. طبعا الانيت اميونيتي تنقسم إلى قسمين، first defense line كذلك السكند defense line. الفيرست defense line is neutral important barrier against microorganism. الكاركترايز بتاعها الكاركترز بتاع الانيت اميونيتي اللي هي نون سبيسيفيك، كذلك الوظيفة بتاعتها ضد الميكروبات زي الميكرو اورجانيزم. it's not acquired through the previous exposure to infection agent، يعني غير مخزنة ضد الاكسبوجر انفكشن. كذلك it does not directed against self molecular، يعني ما تقومش بعملية القضاء ضد ميكروب معين. يعني هنا ال combined of innate immunity the first line and the second line. the first line بنتكلموا عليه الخطوط الأولى لكل جزء منها. first line طبيعية، كذلك السكند لاين. الفيرست لاين الكيميكال بارير زي شنو؟ قلت لكم زي السكن، زي الميكوسا ممبرين، زي التيرز وزي الدموع وزي العرق وزي هذين كلهن يعتبروا ميكانيكال بارير. الكيميكال بارير زي اللعاب، زي السبكيوز سكريشن، الليسيسوم اللي هو عبارة عن الانزيمات اللي تقوم بعملية افرازها. الاسيد بيتش تقوم بافراز السكريشن اللي هي الاغشية المخاطية. كذلك النورمال مايكرو بايوتيك اللي هي النورمال فلورا لاكتين باسيلاي نورمال فلورا، كذلك تعتبر من البكتيريا خاصة في الجهاز المناعي وفي الفيرست لاين اوف نيوترال ديفense. الخط الثاني
طبعا هذا الخط الأول. الخط الثاني اللي هي السكند لاين اللي هو circulating effector protein، كذلك السيل النيت اميونيتي، كذلك الانفلاماتوري بارير والسيتوكاين. اولا اللي موجوده في السيركوليتين طبعا زي الليسوزوم والكومبلمنت سيستم والاكيوت فيسز بروتين والانترفيرون. والسيلز بتاعت الخلايا هذينا اول ما تقوم بعمليه اختراق للجلد او للميكوزا ممبرين، تقوم الخلايا بتاعت الفاجوسايت بعمليه البلعمه وعمليه القتل. والنيتشرال كيلينج سيل كذلك نفس الموضوع، تقوم بعمليه القضاء على الميكروبات يعني. فالمناعه الطبيعيه طبعا تمتاز النظام المناعه الطبيعيه بطريقه يعني غير متخصصه، بمعنى ان كل خليه او جزء تابع لها يعمل ضد عدد كبير ومتنوع من الميكروبات، ويعني ما يميزش يعني بين الميكروبات. المهم انه يكون هو جسم غريب ويجب التعامل معه وتحديده يعني. وما يوجدش بها خلايا ذاكرة اللي هي الميموري سيلز. في حالة موجود فيها خلايا ذاكرة تسمى الادابتيف اميونيتي والمناعة المكتسبة. طبعا هي الخط الدفاعي الأول، وخاصة في القضاء ضد الأجسام الغريبة. inflammatory barrier طبعا عملية الانفلاميشن الالتهاب، كذلك السيتوكاين. first line قلنا يحتوي على حواجز ميكانيكية اللي هي الكيميكال بارير زي الجلد وزي الأهداب وزي الأغشية المخاطية للجهاز التنفسي والبولي. الكيميكال بارير طبعا الحواجز البايو كيميائية زي المخاط الأنفي والدهون كذلك والعرق واللعاب، هذين كلهم يعتبرون كيميكال بارير. الحواجز الأخرى اللي هي الإيكولوجية طبعا زي النورمال فلورا، البكتيريا المعوية والجلدية اللي موجودة على سطح الجلد، تعتبر حواجز إيكولوجية يعني. الاستجابة المناعية نورمال المايكرو نورمال فلورا. طبعا السكند لاين اللي هو السيركوليشن في الليسوزوم والكومبلمنت سيستم والاكيوت فيس اوف بروتين والانترفيرون. سيل انيت اميونيتي اللي هنا الخلايا اللي تقوم بعملية البلعمة، الفاجوسايت زي النيتروفيل زي الميكروفاج، هذين زي المينوسايت. تعتبر خلايا كريات الدم الحمراء اللي تساهم في عملية الالتهاب الانفلاماتوري بارير اللي هو نوع من انواع السكند لاين اوف ناتشرال ديفانس. اللي هو الالتهاب عبارة عن شنو؟ هو ردة فعل معروفة يصدرها الجسم او الجهاز المناعي في الجسم مباشرة بعد دخول عامل، يعني عامل غريب او جسم غريب، جرثومة، بكتيريا، فيروس، اي جسم غريب يعني، وعلى اثره يسبب اصابة يعني في اي جسم او اي مكان من جسم يعني الانسان. والالتهاب هذا طبعا يؤدي الى عملية تنشيط للجهاز المناعي في او تحفيز للجهاز المناعي في الذهاب الى النسيج الذي تعرض لهجوم، يعني تعرض لالتهاب. طبعا اكيد في اعراض او علامات تظهر اثناء حدوث الالتهاب هذين، اللي هن مثلا هاي تمبريتشر، ارتفاع في درجة الحرارة، الانتفاخات في مكان الألم، علامات كذلك تظهر على مكان الإصابة يعني. وينقسم الالتهاب إلى قسمين، يعني التهاب حاد أو التهاب مزمن. الالتهاب الحاد أكيد هو سلسلة من العمليات تبدأ بتدفق الدم الزايد يعني إلى موقع الإصابة،
اللي هو الاحتقان اللي بيصير في هجوم تاع ارتفاع كريات الدم البيضاء، تسبب احمرار وارتفاع الموضع الإصابة بشكل عام. وفي المرحلة الثانية ترتفع درجة نفاذية الأوعية الدموية، توسع في الفصل بحيث أنها تسرع في تسريب كريات الدم والمحتويات الأخرى البروتينات في الأوعية الدموية إلى مكان الإصابة، ويتسبب ويحدث تورم يعني في مكان الإصابة يعني. السيتوكاين طبعا في المحاضرة السابقة تكلمنا عليه، حتى هنا بروتينات. طبعا السيتوكاين بروتينات تساعد في عملية الفاجوسايت اللي هي عملية البلعمة بشكل عام. طبعا الفيرست لاين ناتشورال ديفانس الميكانيكال بارير انتكت سكين اند ميكوسا ممبرين، اللي هي عملية الالتصاق اللي بتصير على الممبرين او على السكن. طبعا السكن يعتبر من الاعضاء الجهاز المناعي، وتعتبر الخط الاول ضد الميكروبات او ضد اي جسم غريب يعني. النوع الثاني الهير في النيرس، كذلك السنوز اللي هي عملية اللي هي الكافينج والسنوزنج، اللي هن العطس والسعال. كذلك الميكوسا سكريشن اللي هو الافرازات اللي تفرزها الميكوسا، زي افرازات الانف، زي افرازات الفيجينا، زي الافرازات متاعت الشمع الاذن. كذلك reflexing and tears، كذلك الدموع والومض، رمشة العين ريفلكس. هذين كلهن تعتبرن حواجز ميكانيكال بارير. الفيرست لاين اللي تكلموا عليه في التشبيه بالخط الدفاعي الأول للقلعة السور الخارجي اللي هو الجلد هذا هو الكيميكال بارير at natural defense في الخط في المناعة الطبيعية يعني. الحاجة الثانية اللي هي الكيميكال زي السويت، زي السبكود كيوس سكريشن، ليسوزوم، الهيدريتيك انزيم HCl اللي هو الحمض اللي موجود في المعدة، الاسيتيك بيئتش يوجد في الافرازات يعني في البول، كذلك في الافرازات المهبلية. هذين كلهم يعتبران كيميكال بارير. نورمال فلورا طبعا present at border of entry، كذلك الاكشن متاعها اللي هي suppressor that growth of many pathogenic bacteria and fungi by competition for essential nitrate by protection of inhibitor substances such as أو such acid، اللي هو for example an adult vaginal acidic pH mentioned by normal micro طبعا microbiotic lactobacilli. فشن الوظيفة متاعتها؟ وظيفة متاعتها انها تقوم بعملية تسوية البي اتش متاع الفيجينال، بحيث فالبي اتش هنا يقوم بعملية establishment of pathogenic organism. The factor of their suppression by antibiotic تقود لشنو؟ تقود لصبر infection with potential pathogen. الخطوة الثانية اللي هي في السيركوليشن، اللي هي في السكند لاين، اللي circulation effector protein زي الليسوزوم، زي الكومبلمنت سيستم، زي الاكيوت فيسز بروتين، الانترفيرون. طبعا الاولى في الفاجوسايت اللي هي السيلز اوف النيت اميونيتي. الفاجوسايت لها وظيفة في البلعمة زي خلايا النيتروفيل والنيوترال كيلينج سيل. وظيفة الخلايا هذين ار فاجوسايت
والفاجوسايت are body cells specialized for capture and ingestion destruction uh, of invading microorganism. For example, phagocytosis. الفاجوسايتوسيس cells include nuclear leukocyte زي النيتروفيل، لها دور عملية الفاجوسايت، والمانوسايت اللي موجودة في البلد، كذلك الميكروفاج موجودة في التشيو. هنا طبعا the process of phagocyte include following stage. أول حاجة تقوم بعملية الكيموتاكسيس اللي هي عملية إفراز. طبعا هنا هذه الطريقة الأولى migration of chemotaxis اللي هي إفراز الخلايا بتاعت الفاجوسايت. تفرزهن الخلايا هذينا. طبعا أول حاجة ترتبط بالغشاء الخارجي الريسبتور اللي هو PRR اللي هو الفاجوسايت have many receptor on their surface زي T-like receptor and complement receptor. جميعها تسمى الباثوجين recognition receptor اللي هو PRR. المستقبلات هذين الوظيفة بتاعتهن انهن يقوموا بالارتباط او تحدد ان اذا كان الانتيجين هذا فورا او لا. فهذه هي العملية البدائية اللي هي عمليات البلعمة. شنو هي عملية البلعمة؟ هي عملية تعتبر وسيلة دفاعية في المناعة الطبيعية طبعا وفي جسم الإنسان بشكل عام. والعملية هذه طبعا تحقق الاستجابة المناعية المطلوبة وتظهر ردة فعل للجسم الغريب المهاجم اللي هو الأنتيجين، وتقوم الخلية بعملية البلعمة. طبعا الخلايا البلعمية زي النيتروفيل وزي النيوترال كيلينج سيل هذين كلهم خلايا عبارة عن خلية حية تبتلع الجسم الغريب أو الميكروب وتحطمه وتحفز الجهاز المناعي على انه يدير اميون ريسبونس بدائي ضد العدوى. طبعا مراحل عملية الفاجوسايت، عملية الباثوجين اللي هو الفاجوسايت، العملية الأولى شفتوا عملية مرحلة الالتصاق، التلامس، الارتساق بالخلية. طبعا تلتصق بالخلية متاع الفاجوسايت ويحدث هذا كله تجاذب بين الخلية البلعمية وبين الأنتيجين. والالتصاق هذا الضمان منه أن عدم هروب الأنتيجين. وبعدين المرحلة الأخرى اللي هي مرحلة الإحاطة. مرحلة الإحاطة اللي هي مرحلة يسموا فيها مرحلة الإحاطة في النيتروفيل أو الميكروفاج هذين كلهم وبكتيريا، اللي هي مرحلة ترسل الخلايا البلعمية عدد من الحاجات الأساسية اللي هي الريسبتور الأساسي الثابت حول الجسم الغريب وتلتحم به وتقوم بعملية فجوة زي هنا، فجوة اللي هنا هذه موجودة في الوايت بلاد سيلز في الفاجوسايت، وتقوم بالتهامة. بعد تقوم بالالتهامة تجي مرحلة الابتلاع اللي هي مرحلة الزيشن، تبتلع الخلية البلعمية جسم الغريب هذا الأنتيجين وتحط به تمهيدا للمرحلة الثانية اللي هي مرحلة إفراز الهضم وكذلك إفراز الأنزيمات الهاضمة بالليسوزوم باش يتحلل الأنتيجين هذا اللي موجود داخل الفجوة اللي في الخلية. المرحلة الأخيرة اللي هي مرحلة عملية الإكسترا اللي هي عملية الطرح، تلفت الخلية الجسم الغريب هذا كيموتاكسيس خارج بحيث انها يولي سيلبوس ديبر اكسو سيتوسيس اللي هي عملية تظهير داخل الخلايا. طبعا اول حاجة عملية التصاق تلتصق بالبكتيريوم، بعدين عملية الفاجوسايت مرحلة الإحاطة في الريسبتور اللي هي عملية انها تقوم بعملية تثبيت الفاجوسايت اللي موجودة فيها طبعا على سطح الخلايا،
وبعدها عملية الهضم اللي هي عملية إفراز أنزيم الليسيزوم. الليسيزوم هذا وظيفته أن أنزيم عملية هضم داخل الفجوة الهاضمة في الخلية. والمرحلة الأخيرة مرحلة طرد السيلبوس تبريسر اكسوتوسيس اللي هي عملية إفراز التوكسيستي، عملية إفراز الأنزيمات خارج الخلية. انتراسيلولار كيلينج طبعا العملية تحت داخل الخلية اللي هي عملية الفاجوسايد. يعني هنا خلية نوع آخر من خلايا الناتشورال كيلينج سيل، الخلايا الفاجوسايد، هذه تعتبر خلايا لارج جرانو ليمفوسايت، وتعتبر non specific cytotoxic activity on the tumor cells. والخلايا الافكتد and graft cell are important in innate immunity. The second line of natural defense اللي هي inflammatory response، الاستجابة الالتهابية. طبعا هنا عملية الانفلاماتوري ريسبونس اللي هي عملية الاستجابة الالتهابية، ردة الفعل this include vasodilation اللي هي التوسع في الأوعية الدموية في الكابيلاريسيتي leading تقود إلى redness اللي هي الحمورية أو tissue، كذلك increase of tissue temperature ارتفاع في درجة الحرارة. وتصدر هذه ردة الفعل في الجهاز المناعي في حدود دخول العامل الغريب اللي قلنا عليه احنا يعني. كذلك التشيو القديمة هذه اللي هي تحرك في النسيج، وهذا يعتبر كذلك بارير من السكند لاين اوف النيت اميونيتي، واللي هو يعتبر من الكيميكال ميدياتر اللي هي عملية افراز السيتوكاين والهستامين والبروتينات. المرحلة اللي بعد مرحلة الانفلاماتوري اللي هي مرحلة cytokine of innate immunity. several pre-inflammatory cytokine play key role in inflammation. pre-inflammatory قبل عملية حدوث الانفلاميشن تقوم بإفراز انترلوكينات سيتوكاين، انترلوكين 1 2 6 و8 والتيومر نيكروزيس فاكتور، كلها بروتينات داخل الخلية بيش يتم القضاء عليها. وشكرا.